بونجور تو الموند. كيما وعدتكم المره اللي فاتت قلت لكم باللي راح نخدم لكم طريقه باش تكتبوا تعبير كتابي، هذا فيما يخص السنه الخامسه. اليوم راح ندير لكم نموذج، وفي الفيديوهات اللاحقه نديروا واحد اخرين بنفس الطريقه، ونحط لكم نموذج. من خلال النموذج راح نطبقوه وتتحصلوا، يعني اي تلميذ يقدر يتحصل على فقره جيده من خلال النموذج. نتبعوا مع بعضنا نشوفوا الأسئلة. سؤال دراسة النص الأولى كان écrit une bon نشوفوا السؤال. Dans un paragraphe de quelques lignes décris ton animal de compagnie. هذه بالك la troisième étude de texte. Tania كان tu as un chien comme animal de compagnie, décris-le en 3 lignes. Ou la première étude de texte كان سؤال تاعها dans un paragraphe de quelques lignes décris ton animal de compagnie. هذا حسب البرنامج تاعكم. عندكم في المشروع الأول عندنا وصف الحيوان. نشوفوا المقترح اللي عطيت لكم. حطيت لكم هنا لا بواط اوتي. جينيرالمون في الامتحانات تاع السنه الخامسه كاين لا بواط اوتي، يعني علبه للمساعده. هذه العلبه مليحه بزاف باسكو تلاميذ مازالوا صغار عندهم الاخطاء الامليه كثير. في مع كتابه العلبه هذه ولا المصطلحات اللي فيها، فقط التلميذ لازم يكون على باله بالمعاني تاع المرادفات. طبعا عندكم 3 شهور وانتم تقراو في نفس الكلمات، رايح يكون عندكم رصيد لغوي. بون، هنا عندنا القائمة الأولى هي الحيوانات المقترحة اللي ممكن، أنا حطيت لكم اللي ممكن تلميذ رايح يكتب عليها. اقترحت لكم لو شا، اقترحت لو شيان، لو سانج اي لو لابان، القط، الكلب والقرد والأرنب. عندنا القائمة الثانية تاع لي فيرب، الأفعال اللي لازم نلقاوهم في التعبير خاصة في لا ديسكريبسيون. عندنا لو فيرب افوار، وعندنا être، عندنا se nourrir يعني يتغذى ولا يأكل، عندنا s'appeler يسمى، عندنا aimer يحب، jouer يلعب، dormir ينام، grimper يتسلق، sauter يقفز، sortir يخرج، attraper يمسك. القائمة الثالثة اللي هي الأعضاء، هي التسمية لأعضاء ولا الأشياء اللي يمتلكها الحيوان. عندنا oreille، عندنا les pattes، عندنا la queue، tache، moustache، poil، fourrure، main، jambes، dents، yeux، bouche et le nez. عندنا القائمة الأخيرة هي خاصة بالصفات. عندنا pointu، bien sûr les adjectifs هنا لازم يكونوا ضروريين جدا في الوصف. pointu، blanche عكسها noir، poilu، gentil عكسها méchant، intelligent، coupant، mignon معناها beau ولا joli، aplati، ronde، petit عكسها grand. bon نروحوا للحال. أول شيء نعملوا به هو نستعملوا جمل بسيطة. ما ننساوش احنا رانا في السنة الخامسة. الجمل البسيطة لازم التلميذ يكون يعرف باللي دائما البداية بالجروب نومينال سوجي، عكس اللغة العربية. اللغة العربية كاين جمل اسمية وكاين جمل فعلية، وعادة نبداو الجملة بالفعل. في الفرنسية دائما الفاعل يكون قبل الفعل. نتبعوا القانون هذا ولا التركيبة هذه. نبداو بالجروب نومينال سوجي، بعدها نستعملوا الفعل ثم المفعول به مباشر أو غير مباشر، أو ما يسمى هذه المجموعة الاسمية تأتي الفعلية تأتي بعد المجموعة الفعلية. بهذه الطريقة راح نتحصلوا على جمل بسيطة وخالية من الأخطاء وفقرة جميلة جدا. بون، نروحوا قلنا راح نديروا تعبير على أول حيوان اللي هو لو شا. لو شا القط، كامل نحبوا القطط راح نستعملوا لو شا. نبداو الجملة الأولى. مون شا، نقولوا مثلا مون شا، قطتي ولا قط، نذكر هنا قطتي
mon chat. نستعملوا le verbe être نقولوا est très mignon. حنا رايحين نوصفوا، اذا بدينا الوصف قلنا باللي القطه تاعي هي جميله جدا نقطه. نروحوا بدايه السطر، هذه كمقدمه. نروحوا لبدايه السطر نقولوا عندنا لو فيرب سابولي، جانا الفعل سابولي، نذكر اسم الحيوان. il s'appelle مثلا ميمي ولا مينوش. il s'appelle مينوش، الاسم اختياري. بون دركا نروحو للاشياء اللي يتميز بها هاد القط، مميزات القط اللي عندك. مثلا عنده نقولو عنده il a، دائما هنا نعوضو لو شا مذكر نعوضوها بالضمير il، نتجنبوا التكرار. ماشي كل الفقره كامل راح نستعملوا مون شا مون شا، مره على مره نحطوا الضمير المناسب. نقولوا il a مثلا، نبداو il a une il a une tête، نبداو بالرأس، عنده رأس. une tête كيف هو؟ مثلا نقدروا نوصفوا الشكل تاع الرأس، عندنا ronde، رأسها دائري. une tête ronde. مثال، واش عنده ايضا القط؟ مثلا عنده les oreilles، عنده des oreilles pointues. il a فاصلة مباشرة، مثلا نقولوا أذنين صغيرتين، deux petites oreilles. نقدر نزيد الصفة هنا كيما نقولوا ليكسبونسيون، نقدروا نديروا ليكسبونسيون دو نون. عندنا دو بوتيت، زدنا ادجيكتيف، نقدر نزيد ادجيكتيف ثانيه قبل وبعد الاسم. دو بوتيت زوغاي بوينتو. مثلا عندنا عادة نوصفوا العينين il a نقدروا نقولوا des yeux bleus ولا نقولوا il a، نديروا l'expansion دائما de grands yeux bleus، يعني عنده عينين كبيرة وزرقاء اللون. un nez aplati، مثلا عنده de longues moustaches. هنا بالنسبة للأعضاء اللي يمتلكها عندنا حرية، نقدروا نديروا 5 نقدروا 6 على حساب الموضوع. هو قال لك 4 أسطر، إذا نقدروا نتوقفوا هنايا، نقدروا نتوقفوا ولا نزيدوا سافوغيغ، نهضروا على لافوغيغ. هاي عندنا هنا لافوغيغ وعندنا اللون تاع لافوغيغ، مثلا بيض سافوغيغ اي بلونش. اللي عنده إمكانيات يكمل يقول كوم لا نيج، مثل الثلج، كوم لا نيج. هادو هما لي زيكسبونسيون. هادو لي زيكسبونسيون ce sont des mots qu'on ajoute aux côtés des noms. C'est ce qu'on appelle l'expansion du nom. هنا عندنا نقدروا نديروا لي فراز تري صوبر، يعني جمل قصيرة، ونقدروا نديروا دي فراز ديتايي avec des groupes détendus
surtout dans une description ou là un portrait ou là un récit minutieux. بون هنا نتوقفوا في الاخير نقدر نقول ولا نكمل هنا نروحوا لواش ياكل il aime manger les sardines. C'est un carnivore, bien sûr. Il aime manger les sardines. Là, on a le verbe manger, jouer, dormir. Il dort dans une corbeille. هذه إضافة من عندي ornée de dentelle ما كانش في la boîte à outils de dentelle. في الآخر نقدروا نعطيو un sentiment. Je l'aime bien.